السلام عليكم، ان شاء الله راكم بخير. دركا نروحوا للجزء الثاني. الجزء الثاني شو لقيت بزاف كيما نقول مرات بني على حسب الالفابي. كاين اللي تحتاجوهم، كاين اللي لا. يعني ماشي ما تحتاجوهمش، وانما الاستخدام تاعهم نادر. صحيح باش ما نربحوا شويه وقت ونربحوا، يعني باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. راني راح نعطيكم لي سوفيكس لي بريفيكس لي راسين، تراديكسيون تاعهم صافي المعنى تاعهم، ليكزومبلير ان وجد. يعني ونعطيكم اللي تحتاجهم صافي اللي يكون نادر الاستخدام تاعهم، يعني راح نفوتهم باش نربحوا شويه وقت. كما قلنا من قبل، الأ تعني absence، انيوغي absence دو غين، يعني غياب التبول. الأ بليس ان تعني مونك دو، يعني نقص انيمي اللي هو نقص لي غلوبول روج في الدم. اكو يعني اونتوندي يعني السمع، اكو فان سونسيوتيف انورمال صافي سمع غير عادي. اكرو يعني اكستريميتي النهايات. ادينو يعني لي غلوند الغدد. الجي يعني لي دولور. اونتالجيك اونتي دولور. الو يعني étrange او autre، يعني آخر أو غريب. أنجيو تعني لي فيسو أو الأوعية. أنتي يعني كونتر. أنتي بيريتيك يعني مضاد الحمى. أرتيري يعني أرتير يعني الشريان. أرترو أرتيكولاسيون المفاصل. أودي يعني أوديسيون السمع. بار يعني لابريسيون. بيو يعني لافي يعني الحياة. برادي لو انخفاض. برونش يعني القصبة الهوية. برونشيت يعني انفلاماسيون دي برونش. ايت معناتها انفلاماسيون. بوك يعني بوش او بوكال يعني الفم. كاك يعني كالسيوم اللي هو الكالسيوم. كاردي اللي هو الكور القلب. كارديوباتي باتي تعني الامراض. كارديوباتي معناتها امراض القلب. كاريو نوايو سيلولار يعني النواة الخلوية. كاريوتيب يعني انصوم دي كروموزوم، يعني دي سيلول يعني الكروموزومات اللي تكون الخلية. سيلي يعني كافيتي يعني طبقات. سيفال لا تيت الرأس. سيفالي دولور دو لا تيت يعني ألم في الرأس. سيريبرال سيرفولي يعني الدماغ. سيرفي لوكو وسيرفيكال رأس. سيرفيكس كولوتيروس عنق الرحم. سيرفيس سيرفيزيست انفلاماسيون دو سيل دو لوتيروس يعني التهاب في عنق الرحم. شيمي سبستانس شيميك. شي الرشيش اللي هو النخاع. شيلي شولي لابيل. سيلوستاز يعني أرا دو سيكريسيون دو لابيل يعني توقف العصارة تاع المرارة. سيلوسيست فيزيكول بليار الحويصلات تاع المرارة. سيلوسيست انفلاماسيون دو لا فيزيكول بليار التهاب في الحويصلات تاع المرارة. شوندر كارتيلاج يعني الغضروف. كولون كوليك دولور ايغو دو كولون يعني آلام خفيفة في المعي الغليظ. كورب فاجا يعني الفرج. كوكس دي كرانيا يعني الجمجمة. كوت يعني لابو كي تعني الجلد. كرا يعني لافوا الكبد. سيتو يعني سيلولار يعني الخلايا. لوكوسيت جلوبين بلون الخلايا الدموية البيضاء يعني الدفاعية. ديرما يعني لابو ديرماتولوجي علم يدرس الجلد. ديسم الليغامون الأربطة. الديا يعني أترافير. دياليز ديفيزيون دو سوليسيون أترافير اون ممبران يعني إدخال مواد في الدم. ديسك انترا فيرتيبرال يعني هذوك اللي بين لي فيرتبر تاع لو كولون فيرتيبرال يكون بيناتهم دي كارتيلاج، هذوك اللي ما بيناتهم يشكلونا دي ديسك.
10 difficulty. ديزيري difficulty غايرين معناتها صعوبة في التبول، يعني 10 تعني difficulty صعوبة. اكتازي معناتها ديلاتاسيون تمدد. الأوبليس سي تي يعني اكست يعني اكستيريور خارجا. اكتومي ابلاسيون او نزع. نفركتومي ابلاسيون درع يعني نزع كيسموها ديزولي الكلية اللي راهما الكلية. امبريون يعني جنين. إمازة إميسيون بار لا بوش فوميسمون يعني التقيؤ. إيماتيماز فوميسمون دو سون يعني تقيؤ الدم. إيمي تعني دو سون. غليسيمي كونسنتراسيون دو سكر دو لا سون يعني تركيز السكر في الدم. أون يعني دون داخل. أون دون أونتيريور في الداخل. أنتير يعني انتستان. كاسترو أنتيريت انفلاماسيون دي ميكوز غاستريك انتستينال يعني التهاب في الأمعاء الرقيقة أو الدقيقة. إيبي أوديسيو يعني تحت. نورمال. إكزو إكستيريور خارج. إكسترا أوردو يعني خارج. فوت يعني فوتيس جنين. غاستر استوما يعني المعدة. غاستريت انفلاماسيون دو الاستوما. غلوس لا لونغ اللي هو اللسان. غلوك غلوكوز غلوسيد السكر. كليك سكر السكر غليسيمي السكر في الدم. إيمي تعني الدم. جونو يعني جونو. إيماتو تعني لوسون. إيماتوري بريزونس لوسون دو ليزيون يعني وجود الدم في البول. إيما تعني الدم. إيغي تعني البول. إيميديمي يعني نصف. إيباتو يعني لا فوا. إيباتيت التهاب الكبد. إيت التهاب. هيستيسي يعني هيستولوجي علم دراسة الأنسجة. تيسي يعني الأنسجة. إدرو يعني لو. إدراداسيون يعني ترطيب أو تروية. انترا انتر يعني بين ولا داخل. عندنا إس يعني أري أو سوبريسيون. إسكيمي أري دو لا سيركيلاسيون سانغين دو لا زون لوكاليزي. إسكيمي معناتها توقف الدورة الدموية أو توقف التشبع بالدم في منطقة معينة. إيت ديما نهدروها انفلاماسيون واللي هي يعني مطلوبة بزاف ديما موجودة. أوتيت انفلاماسيون دو زوراي يعني إيت انفلاماسيون. أوتيت يعني الأذن يعني التهاب في الأذن. كال يعني بوتاسيوم. لارانجو لارانكس راح نجرى لارانجيت التهاب في الحلق. ليبو يعني ليبيد. لومبو ريجيو لومبار. لومبارجي يعني دولور لومبار يعني ألم في الظهر. ليز سوليسيون أو ديسياسيون دياليز. ماكرو جراند. ماكسيلو يعني المشوار الفك. عذرا نبدا الواحد الصوت يروح. ميغا غو. ميغالي أكروماسيون أنورمال يعني زيادة في الحجم غير طبيعية. مترو يعني أوتيريس معناتها الأوتيريس. متروراجي سينيمو أوتيغان أون دور دو لياغ يعني نزيف من الرحم في وقت غير الدورة الشهرية للأوتيريس هو الرحم. ميكرو يعني بوتيت. مايكو شامبينيون. ميو يعني مسكل. عضلة نازولوني يعني الأنف. نتر يعني صوديوم. نيكرو لامور يعني الموت. نيكروز
مور دي تيسي. نيكروز هو موت الأنسجة. نيفرو يعني ليرة، نيفروكتومي أبلاسيون ديرها يعني نزع الرئة أو تي ماشي الرئة. الرئة هي لي بومون، الليرة هما الكلية، يعني نزع الكلية. عذرا من إذا كان غلط باسكو كي نطول في الشرح الأفكار من داك يروح. عذرونا من عندك. نورو سيستم نيرفو، النظام العصبي. نورولوجي سيونس كي دي سيستم نيرفو يعني علم يدرس النظام العصبي. اودونتودون، اندولوجي يعني علم يدرس الأسنان. اوليغو لابو الجلد. اوليغو ديمينيسيو دو لا كونتيتي تيزيرين. اوليغو يعني نقص، بو يعني نقص ماشي جلد عفوا. اوليغوري معناتها ديمينيسيو دو لا كونتيتي تيزيرين معناتها نقص في الكمية التي يطرحها الإنسان اليومية من البول. يعني كي نقولوا اوليغوري معناتها عنده نقص في التبول. إلي دو تيمور يعني وجود ورم. اونكو تيمور معناتها ورم. اونكولوجي علم يدرس الأورام. اوفطالمو يعني العين. أرشي تستيكيلر، تستيكيل أو تستيكيل زيدو. أوستيو اللي هو لوس. أوت أوري. أوفاري يعني لي زوفار المبيضين. أوكسي يعني الأكسجين. باري يعني أكوشمو الولادة. بطل هذه خطيكم. فيليب ليفا. فليبيد يعني انفلاماسيون. ليفا يعني التهاب في الأوردة. بليجي باراليزي يعني الشلل. بلور لي بليفر. بلوريزي إبونشمون ليكيد دون لي بليفر. لي بليفر هما الغشاء. كاين زوج أغشية يغلفونا الرئة. بلوريزي معناتها وجود كمية من السوائل في هذو لي بليفر اللي غلفو، وهي نورمالمون ما يكون حتى حاجة في هذوك الأغشية. يعني كي يكون تما يكون انفكسيون صرات تما. بني تعني لا ريسبيراسيون ديسبني. ديس قلنا ديفيكولتي، بني لا ريسبيراسيون معناتها ديفيكولتي لا ريسبيراسيون. من بعد هنا راني حطيت لكم الشرح تاع كامل المصطلحات اللي بقاو لكم. طوال بزاف كي تكون تتفرج، كي تحب تفهم شي حاجة ولا حبس الفيديو وشوف بالصفحة باسكو راح نفوتهم بلي رابيد شوية باش نربحو شوية وقت.